انتفضنا على وقعنا، بس انتفضنا بطريقتنا الخاصة. بحق لنا بعد كل هالسنين نعيش بلبنان حلو بيشبهنا. قل لي اي حكومة اجت وعطتنا الشيء نحن عم نطالب فيه هلا. بس واثقين انه لبنان رح يصير يشبهنا اكثر. صرخة صادقة من بيت الكل. كل ليلة جمعة رح تكون الثورة من عنا 8:45 المساء مباشرة على ال MTV.